مالك بس يا لؤلؤة، زعلانة ليه؟ مالي ايه يا زيزي، ادي الويك اند كله عدى وما خرجناش، انتي بقالك اسبوعين ما خرجتنيش وانا زهقت خالص من المدرسة والدراسة وكل حاجة. خلاص بقى طيب يا لؤلؤة، ما تزعليش، خلاص تعالي طيب نروح المول اللي هناك ده. يلا يا زيزي. الله، بصي يا زيزي، بصي الالعاب بتاعت الهالوين، بصي يا اصحابي، بصي جميلة ازاي. الله، بصوا بصوا الأرجوز اللي هناك ده حلو قوي وشعره جميل قوي، بصوا. الله، تعالوا كده نتفرج مع بعض. هو ما ينفعش يا زيزي نجيب الألعاب دي كلها عندنا في البيت. لا طبعا يا لؤلؤة، هنجيبها ازاي يعني؟ بصي الراجل بيطير في الجو، ازاي نجيب وطير عندنا في البيت؟ بصي يا زيزي، والقرد جميل ازاي، وبصي البنت دي مرعبة فعلا بس جميلة قوي بصراحة. تعالوا يا أصحابنا كده نتفرج مع بعض على الألعاب بتاعة الهالوين، حلوة قوي. لا طبعا يا لؤلؤة، اكيد الحاجات دي اسعارها غالية جدا، دي الحاجات اللي بيجيبوها بقى الناس اللي في فيلل وحاجات كده يعني. بجد بصي العروسة دي باربي كده ومطبخها كده وحاجاتها كلها لونها بينك وحاجات حلوة قوي، والسشوار ومراية. الله، وبصي البيبي ده، بصي شكله قاعد بياخد شاور كده تقريبا، والشامبوهات والحاجات كلها جنبه، شكلها حلو قوي، هو اقرع قوي جدا بصراحة بس شكله ابور قوي يا زيزي، صح؟ فعلا يا لؤلؤة، والبطة الصفرا اللي جنبه دي شكلها جميل جدا. ايوه بصي، الله ده الالعاب هنا جميلة جدا، بصي الكرسي والحاجات الحلوة دي. اه بصي كمان الالعاب دي، اه بس دي يا زيزي بتاعت الولاد بقى، ملناش دعوة بيها، المنشار بقى والمفكات والحاجات دي ملناش دعوة بيها، احنا عايزين نشتري الحاجات التانية. الله، بصي بصي الاسكوتر الاحمر والالوان اللي انا بحبها حلوة. تعالوا بقى يا اصحابنا فرقوا على الملاهي اللي انا رحتها، وتشوفوا الالعاب اللي انا لعبتها، كان شكلها حلو قوي، جميل جدا. Thank you.
يا لؤلؤة، انبسطتي بقى النهاردة؟ انبسطت جدا يا زيزي، بصراحة اليوم كان جميل والملاهي كانت حلوة قوي والألعاب اللي احنا شفناها كانت فظيعة. تفتكري يا أصحابنا كمان انبسطوا معانا؟ أيوة أكيد طبعا، ده احنا وريناهم أماكن حلوة والألعاب فعلا كانت جميلة قوي والملاهي كانت حلوة. أيوة يا زيزي، وصراحة أنا حاسة إن أنا غيرت جو كده واليوم كان جميل قوي بصراحة. بقولك ايه، تفتكري بقى أصحابنا هيعملوا لايك واشتراك في القناة؟ طبعا لازم يا اصحابنا، بصوا ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة، وما تنسوش يا اصحابنا تقولوا لنا رحتوا فين في الويك اند.